السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان ازيكم عاملين ايه؟ ورمضان كريم طبعا. ربنا يستركم وربنا يسترنا وربنا يسترنا جميعا يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة وعافية وسلام. النهارده جايين لكم بوصفة تشيتا عمال من شرق آسيا، وهي الرامن بالتبوكي. طبعا بمعنى اصح الاندومي. احنا جبنا اندومي مصري عادي ب5 جنيه بس التبوكي هو بصراحة عمال ايه جوجو. ان شاء الله في يوم من ذات الايام هنعرفكم الطريقه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين، وحشتونا جدا جدا جدا. النهارده البنات قالوا لي احنا مش عايزين نتسحر بيض وجبنه وفول، احنا عايزين نعمل تبوكي. قلت لهم ايه التبوكي ده يا عيال؟ يا دي الدخلة اللي قلنا مش هنعملها. قالوا لي اكله ايه؟ دخلت ايه؟ اكله كوريه. أكلة كوري. ايوه قالوا لي دي اكله كوري. قلت لهم عيشوا حياتكم وانا ماليش دعوه. دخلت زعقت لي على المواعين. يرجيكوا هي بصراحة يرجيكوا ازعل، يرجيكوا اغسل المواعين. مش انا اللي غسلاهم. ويرتك غسلها، دي هي اللي غسلها. طبعا هم من بعد الفطار مباشره قاعدين بيعملوا في التبوكي، لسه مخلصينه دلوقتي. الساعه عدت 11. المفروض ان هم داخلين يعملوا اكله كده في نص ساعه. 12 ل 10 11 ل 10 الحمد لله. اي والله ست، اقسم بالله مشيت مع الطريقه. الست قالت لي ما اعرفش اضربيه، اهرسيها وحطي عليها بتاع وهتلاقيها عجينه. ما اعرفش ايه معايا، انا ما رضيتش تبقى عجينه. طب قولي لنا يا جنى، ايه التبوكي ده عباره عن ايه وعملتيه ازاي؟ عباره عن اكله عملناها على النار. سبحانه، حياتي بقت اجمل بكتير، انا حسيت فعلا بالتغيير. لا مؤاخذه احنا بنضيع وقت. بصوا يا جماعه، احنا عملنا الاول ايه في لا مفيش، يلا قول. عملنا الصوص اللي هو الامريكا ده اللي هو اسمه ايه؟ كوتشانج. صوص الكوتشانج هي الاول عملته لوحده، وهي بصراحه عملته غلط، احنا مش هننكر. ده عباره عن ايه بقى؟ بص يا بنتي، قالت الاول حطوا معلقتين عسل، بعدها معلقتين ميه، بعدها معلقه ملح، بعدها معلقه ملح كامله اقل يعني، ماشي نلعب يعني، معلقه صويا صوص. فرح ضاقت ما انتظرتناش. اصبري يا فرح. ويتحطوا على النار يعني في تفاصيل، ويتحطوا على النار لحد ما يتقل شويه. بعد كده نشيله. هي جابت شطه كوري، بس قالت لو ما فيش شطه كوري يبقى هنجيب بابريكا وشطه. هي حطت 3 معالق شطه، يبقى هنحط احنا معلقتين بابريكا ومعلقه شطه ونص. فالمهم ان احنا حطينا دول وفوقيهم، بما ان انا بتاعي بقى يعني انا هكمل لكم الطريقه للاخر. وبعد كده حطينا معلقه دي رز وعلى النار لحد ما يجمد اكنها معجون صلصه، او اسمه معجون الكوتشانج. بس انا كواحده عملته صايص ولايص، وفي الاخر رحت زودت دقيق رز لحد ما بقى ناشف قوي، لدرجه ان انا بقيت بعد كان هيجمد، بس انتي ما صبرتيش عليه. طيب النهارده هم هيتسحروا الكاتونجو اللي هم عاملينه ده. لا ده توكي. ده كده اللي انت بتقولي عليه ده طريقه معجون الفلفل الحار الذي نحن كنا نتحدث عنه. ندخل بقى في طريقه التبوكي ذات نفسها. هتجيبي يا بنتي ورقه وقلم واكتبي ورايا يا ست الكل. هتجيبي بطاطس بقى على قد ما انت تقدري يعني. ما تبطلي يعني يا فرح. فرح اكلت ما صبرتش. الشطه وجعت لي مناخيري. هتجيبي بطاطس، خلينا مع جنى وهنا، تسلقيها وتهرسيها. بعد ما تسلقيها تهرسيها، وبعد ما تهرسيها تحطي عليها نشا، معلقتين نشا يعني. هما بطاطستين اسلقيهم وهرسيهم. فرح ضاقت الكاتونجو اللي هم عملوه. وبعدها معلقتين نشا لحد ما يجمد معاكي زي العجينه. وفي الاخر قطعيه على شكل التبوكي اللي هو شبه المكرونه الفرن الاقلام دي. انا اوريكم التبوكي اللي هم عملوه. شوف لك واحده ريجولر اكتر. شوفي واحده ايه يا قلبي ريجولر ولا مدارس اللغات حلوه يا اطلعي يا بنتي هنا معانا نكمل. ده بتاع جنى. ايوه دي عمايل ايدي وعمايل ايديا وحياه عينيا. ده نكمل بقيه الطريقه يا اتفضلي. المهم ان بعد ما انت تعملي كده هتقطعيه شبه المكرونه وتسلقيه في ميه 5 دقايق. يعني تحطي ميه على النار وتسلقيه على ميه مغليه في 5 دقايق. وبعد ما تسلقيه تطلعيه تحطيه في ميه بارده 2 ولا 3. وفي الاخر تحطي بقى الكوتشانج ده. ده هيعمل فيلر طبيعي ده على فكره. هي فرح وشها احمر. في الاخر تحطي الكوتشانج في طاسه
وتحطي فيها كوتجان خلينا مع جنى دلوقتي. ومعلقه صلصه ومعلقه كاتشب ومعلقه سكر ومعلقه ملح ومعلقه صويا صوص. وفي الاخر حطي، هي قالت يا زيت زيتون يا زيت سمسم، بس انا اللي لقيت لا ده ولا ده، فانا حطيت زيت شطره. اللي عندنا شطورة. وميه مغليه. وفي الاخر تروحي حطاهم على النار لحد ما يغلي، وتحطي عليه تبوكي بقى يا بنتي. وفي الاخر تسيبيه لحد ما تحسي الصوص طيب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بس انا طبعا استني، طبعا انا هي هرستها بايديها، فالبطاطس ما طلعت ناشفه شويه يعني. انا رحت هرسها في الكبه، فبقت معايا عامله زي السلايم وانها تجمد. يعني هو ده الانتاج يومنا النهارده من بعد الفطار حتى الان. الساعه عندي بكره امتحان. ايوه، وبكره عندنا امتحان. بس طبعا ايه التبوكي اللي هم عملوه ده فرح بقالي بائت. شهرين بقول لها هاتي لي صويا صوص. قلتي الصويا صوص. بقالي شهرين بقول لها جيبي لي صويا صوص، عايزه اعمل تبوكي من قبل رمضان، ما رضتش تجيب لي. اديني جبت لها اهو الصويا صوص وعملت التبوكي. وجايين يقول لكم فرح اول واحده دقت التبوكي. اخبار التبوكي يا فرح؟ ايه رايك فيه؟ هو انا صراحه هو ده سحوركم، انا ماليش فيه. لا مين انا حالي بيض، ده سحوركم. المهم وانا حتى علشان انا ما حتى بحب البتاع عليا ليه؟ ما هم برضو بيتكلموا عشان انت اول واحده دقتي. هم بيدوقوا، هم كمان جت عليا. طب انت دقتي، قولي لنا رايك ايه فرح؟ ايه رايي اهو. ايه هنا حراق بطاطس. هي بطاطس. طب ما هو بطاطس. انتوا منتظرين؟ طب انا حاطه شويه من الصوص دوت الحراق، حبه صغيرين، بقي يولع عليه. امال انا هعمل ايه؟ انا جايبه اندومي حراق اصلا. انتوا قلتوا حطيتوا عليه اندومي. ايه رايكم فيه بقى؟ احنا حطينا معاه اندومي اللي هو اندومي بتاعنا دوت العادي الطبيعي ب 5 جنيه. انا حطيت كيس ابو 5 جنيه بصراحه، وانا وحطيت معاه التوابل بتاعته. انا عندي كيسين واحد هسيبه للسحور. لا، ايه رايكم في التبوكي؟ حراق. ايه رايك يا هنا في التبوكي؟ تنصحي اي حد عايز يعمل التبوكي ان هو يجربه؟ اشتري. انا شايفه حالتها عامله ازاي. اللي بيحب الحراق بس يا ريت اي حد ما بياكلش حراق مش كده. ما هي قالت اللي ما بياكلش سبايسي يحط معجون صلصه بس، وهم اللي اصروا يحطوا مكونشانج. ما انا قلت اعمل ميكس بين الاثنين. ايه الاخبار يا جنى؟ بصراحه طعمه حلو مش هنكر. طعمه حلو. طبعا انا مستحيل ادوق اللي هم بياكلوه. لا دوقي من جنى عشان لا مستحيل. بصراحه طعمه حلو ما انكرش. انت عندك زعروره، ده الفقار، ده الارنب. بتغمزيني كده ليه؟ بصوا بتخبز لنا من ورا الكاميرا. انا رايحه اجيب نص يا ريت ميه. مفيش لبن. انتوا تاكلوا الوجبه اللي انتوا عملتوها دي. كل واحده فيهم عملت لي لا يا جدع. حله بتاكلها بس انا دوق من جنى. كاتونجو. بتاعي انا هيبقى حراق. هو اسمه ايه؟ اسمه ايه؟ تبوكي. تبوكي. هيبقى بتاعي حراق اكتر منكم. بياكلوا لي تبوكي وسوزوكي. سوزوكو دي عربيه لو سمحتي. انت شايفانا رانج روفر؟ لا انا مرسيدس. انا فيراري. في الايه؟ فيراري. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه اللي حصل؟ انا بتفتح انتوا لا بتقفل لوحده. ايه؟ الحمد لله الحمد لله. حد عايز يجي ياكل تبوكي معاكم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ايه يا ماما احنا في رمضان، بس هي المفروض مسلسله. يلا معلش الضرفه ريحي. حلو بتاعي. تحدي مع نفسي. ايه رايكم؟ انا اصلا عندي هو حلو بصراحه ما انكرش. حلو قوي. طيب هو تحدي ان كل واحد لازم هيخلص طبق لا التبوكي كده بتاعه. مش عادله، انا بتاعي احر واحد فيهم. دوقي. لا انا ما دقش. هتدوقي. ما دقش. هتدوقي. مستحيل. ليه يا ماما طعمه حلو؟ مستحيل. يعني انتوا تتوقعوا ان انا هاكل البتاع اللي هم عاملينه ده؟ بصراحه حلو. لا مستحيل. مستحيل. اللي بيحب الاكل الكوري انا اول مره اجربه. ممكن يجربه. ميه يا فرح، ميه والنبي. فرح بتنهار. فرح بتنهار. فرح انهارت. مش قادره. فرح بتعيط. نزلت الارض تعيط. قعدتي على المسكوت. في ايه؟ بتخبزني من ورا الكاميرا. مش قادره.
ميه معاكي والنبي. منزل قبل بس بسرعه. هما راحوا جابوا ميه، ما قدروش يستحملوا ان هم ياكلوه كده. هيا هنا، إيه الاخبار؟ لا انا قمت جبت ميه عشان انا كنت في المستشفى من كام يوم بسبب معدتي. يعني انت صحيح احنا كنا لسه في الطوارئ بسبب معدتك من قبل ما ناكل الكاتونجو. فرح بتنهار. ها ايه الاخبار؟ حلوه قوي. يلا كل واحد يقول رايه. ايه مش باين عليا؟ كل واحد يقول شيلي الازازه. انا هعمل فيلر طبيعي. كل واحد يقول رايه في التبوكي. 10 من 10 في ابوسه. هيا هنا. بس ده ينفع يعني متهيألي ما ينفعش في رمضان. يعني ممكن وجبه مش في رمضان عشان المعده. محدش قالك تجيبي صوص في رمضان. هو بصي هو بيشبع بصراحه. ما هو هيشبع بس يعني هيحمى. بس للي ما بيحبش الحراق ما انصحش يجرب ده. كان في فرح معانا. شكلها حصل فرح. انا عندي برد اصلا. يلا كل واحد يكمل طبق التبوكي بتاعه. تحدي اكل طبق التبوكي. انا خسرانه. خسرانه. انا اللي خسرانه، انا مش قادره اكمل بدي. كلي بالشوكه، يعني هي المشكله يعني الشوكه هتخليه مش حامي. ان شاء الله. كملي بالشوكه. دوقيني كده من عندك. كملي يا هنا. انا تعبت، انا بدات ادوخ بجد. التاني. اللي مواصله معانا في التبوكي جنى. انا بتاع حر واحد اصلا. ما بعيدة. انت بصي كل الاحمر ده. الاقي واحده فيكو تقول لي بطني بتوجعني. انا بطني بتوجعني. ولا ودينا الطوارئ بطني بتوجعني. انا شكلي هروح اخد محاليل تاني. نشرب بس بقى ميه عشان نواصل. طب انتوا ممكن تجيبوا لي جنبه اي حاجه مسكره؟ بصراحه تعبنا، بس استنونا في فيديو التحدي نشوف مين هيعرف يخلصه الاول. انا يلا ان شاء انا الله. من الاول خسرانه كده بصراحه، مش قادره. شجع منتج بلدك. يلا كل سنه وانتم طيبين. قولوا لنا بقى اللي جرب التبوكي يقول لنا ايه رايه فيه، وهل هم كده جنى عملته صح ولا مش صح. صح. يا هو صح. هو صح بصراحه وطعمه حلو، بس حراق قوي. صوص الكاتشان دوت اوفر. يلا. قوي. استنونا في فيديو تحدي مين هيخلص طبقه الاول. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.